بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن السيتنج أو الفنتليتور سيتنج اللي احنا نقدر نظبطها لمريض أو لحالة ARDS عندي في الاي سي يو. دي سيتنج موجودة عندي أهو. دي عبارة عن سيتنج محطوطة المريض هايبوكسيك على اف اي 2 100%، والمريض ده دايجنوزد ان هو ARDS. تعالوا نشوف ازاي نقدر نظبط السيتنج according to اللونج بروتكت استراتيجي، وازاي نقدر نطبق التارجتس او الجولز اللي احنا عايزين نحققها من الميكانيكال فنتيليشن. في الاول كده قبل ما نشوف السيتنج عايزين نبص على الكيرفز الاول ونعرف ايه الابنورماليتيز اللي موجوده عندي في الكيرفز دي وتحتاج مني ان انا اظبط. ده طبعا البريشر تايم كيرف، ده الفلو تايم كيرف، وده الفوليوم تايم كيرف. طبعا احنا هنا على مود اسمه اي بي بي في. مود اي بي بي في ده في الدراجر اللي هو مود الفوليوم كنترول اللي انا ببقى مثبته فيه فوليوم. لو بصينا هنا على الفنتليتور سيتنج هنلاقي ان احنا مثبتين تايدال فوليوم بفلو معين داخل في تايم انسبيراتوري معين. فده فوليوم كنترول لان انا مثبته التايدال فوليوم ومثبته الفلو. طبعا الفريكونسي انا ضغطاه لان ده مانداتوري مود، والبيب والاف اي 2 مظبوط لان دول بارامتر الاكسجينيشن بتتظبط في اي مود في الفنتليتور. طيب طالما انا مثبته تايدال فوليوم يبقى انا طبيعي على طول عارفين ان البريشر هو اللي هيكون variable according to اللونج ميكانكس. كل ما اللونج ميكانكس بتاعت المريض تتغير، سواء الريزيستنس تزيد او الكومبلاينس تقل، ده هيكون ريفلكتد على البريشر كيرف. طيب تعالوا نشوف الأول البريشر كيرف. ايه الابنورماليتيز اللي انت ملاحظها في البريشر كيرف ده؟ لو احنا بصينا هنلاقي أول حاجة إن البريشرز عالية. واضح جدا من البريشر كيرف إن البريشرز عالية. طبعا مهم جدا إن احنا نعمل انتربريتيشن للبريشر، إن احنا نبقى عارفين أنهي نوع من البريشر هو اللي عالي، البيك بريشر اللي عالي ولا البلاتو بريشر اللي عالي. طبعا اول لما بيبدا الفوليوم يدخل، يبدا الفوليوم يدخل بسرعه الفلو اللي احنا ظابطينه، بيبدا يتولد. طبعا بيبقى الاول محتاجه جزء من البريشر عشان اتغلب على الاير واي ريزيستنس، والتايدال فوليوم ده داخل جوه الاير واي بالفلو اللي انا ظابطه. وبالتالي بيبدا الاول جزء من الكيرف اللي هو بتاع الاير واي ريزيستنس يتغلب على الاير واي ريزيستنس، وبعد كده يبدا البريشر يزيد يزيد لغايه لما يوصل للبيك بريشر، يوصل معايا للبيك بريشر. ده بيبقى التوتال بريشر اللي موجود جوه اللنج، اللي تسبب او اللي موجود نتيجه لدخول التايدال فوليوم ده بالفلو اللي انا ظبطاه. وبالتالي البيك بريشر بيشمل جزء البريشر اللي مسؤول انه يتغلب على الاير واي ريزيستنس، وبيشمل كمان جزء البريشر اللي مسؤول انه يتغلب على الالاستنس بتاعت اللنج. وبالتالي لو انا لقيت عندي هنا زي ما انا شايفه البيك بريشر تقريبا فوق ال 40، معدي ال 40، فده طبعا هاي بيك بريشر. لازم ابص على طول على البلاتو بريشر. البلاتو بريشر ده البريشر اللي بيكون موجود في اللنج اللي بيعبر عن الالفيولار بريشر. والبلاتو بريشر ده بقدر اشوفه طول ما انا عندي بلاتو فيز او عندي اللي هو الجزء البلاتو ده، اقدر ان انا احدد البلاتو بريشر. والجزء البلاتو اللي هو موجود عندي ده بيمثل البلاتو بريشر، يعني بيمثل الالفيولار بريشر. يبقى اذا البيك بريشر بيمثل التوتال بريشر اللي نتج عن التغلب على الاير واي ريزيستنس وعلى التغلب على الالاستنس بتاعت اللنج. اما البلاتو بريشر فهو بينتج عن البريشر اللي تغلب على الالاستنس بتاعت اللنج بس، اللي هو بتمثل بيعبر عن الكومبلاينس بتاعت اللنج. احنا عارفين ان الالاستنس عكس الكومبلاينس عكس الالاستنس. فالالاستنس هي واحد على الكومبلاينس، وبالتالي لما الالاستنس تبقى عاليه قوي تبقى معنى كده ان الالفيولاي دي او اللنج دي الكومبلاينس بتاعتها وحشه او قليله. طيب بما ان هنا البيك عالي والبلاتو عالي والفرق ما بينهم نورمال، الفرق ما بينهم صغير خالص اهو، احنا بصينا على الفرق ما بين البيك والبلاتو بريشر هنلاقيه نورمال. ده معناته هذا الفرق الصغير ما بين البيك بريشر والبلاتو بريشر معناته ان اليمنت الاير واي ريزيستنس نورمال، مفيش فيها مشكله. يبقى اذا البيك بريشر عالي عشان البلاتو بريشر عالي، علشان اللنج الاستنس بتاعتي بقت وحشه اللي هي بتعبر عن الالفيولار بريشر، واللنج الاستنس بتاعتي بقت وحشه لان الكومبلاينس بتاعت اللنج بقت مش كويسه. طيب يبقى انا فهمت كده من هذا الكيرف ان انا عندي دلوقتي الكومبلاينس بتاعت اللنج غالبا فيها مشكله نتيجه لان البيك بريشر عالي والبلاتو بريشر عالي، والديفرنس ما بين البيك والبلاتو بريشر نورمال. طيب كمان في مشكله في هذا الكيرف، في مشكله ضخمه في هذا الكيرف. طبعا احنا نقدر نقرا البلاتو بريشر من على الكيرف على طول، نشوف البلاتو بريشر واصل لكام، او نقدر نجيبه من الداتا.
من الداتا هنا هتلاقي البيك بريشر متقاس عندك 46 والبلاتو بريشر متقاس 40. فطبعا ده رقم عالي جدا للبلاتو بريشر. طيب تاني حاجة ونلاحظها الدرايفنج بريشر. طبعا الدرايفنج بريشر ده عبارة عن ايه؟ عبارة عن الفرق ما بين البلاتو بريشر وما بين البيز لاين بريشر. البيز لاين بريشر هنا انت حاطط بيب، فما بين الفرق ما بين البلاتو بريشر اللي نتج نتيجة للبلاتو فيز، والبيز لاين بريشر اللي هو البيب اللي انت حاطه. طبعا هنا البلاتو 40، البلاتو بريشر 40 والبيب 5، اذا الدرايفنج بريشر يبقى 40 ناقص 5 يبقى حوالي 35. ده طبعا رقم ضخم جدا. اذا هذه الانواع البريشرز اللي موجوده عندي، البلاتو بريشر العالي اللي معدي ال 30، المفروض ان البلاتو بريشر يكون تحت ال 30 والافضل كمان تحت ال 27. والدرايفنج بريشر الصح ليها ان هي تكون تحت ال 15، تكون اقل من 15، يعني الفرق ما بين البلاتو بريشر وما بين البيب يكون اقل من 15. فطبعا هنا الرقم رهيب جدا، 40 ناقص 5 ده 35. طبعا دي كلها بريشرز فيري انجرس لللنج، وده عرضه ان المريض ده طبعا هيحصل له بارو تروما، وهيحصل له فنتيليتور انديوز لانج انجري بالستنج اللي احنا ظابطينها دي. طيب يبقى انا التارجت الاساسي لما باجي اعمل لو مينت فنتيليشن، لو تايدال فوليوم فنتيليشن، او اعمل بروتكتيف استراتيجي لللنج بتاعت الاي ار دي اس، ان مريض الاي ار دي اس ده اللنج بتاعته اصبحت بيبي لنج. بيبي لنج يعني الالفيولاي او حجم الالفيولاي اللي موجوده في اللنج بتاعته اصبحت شبه البيبي، يعني ما تقدرش تستوعب حجم كبير، لان مجرد ما بيدخل فيها فوليوم بيبقى البريشر فيها عالي، بينتج عنه بريشر عالي، وبالتالي لو البريشر زاد قوي هيحصل عندي بارود كوما. فيبقى التارجت الاساسي بتاعي ان انا ادخل سمول تايدال فوليوم للبيبي لونج، اللي هي الجزء اللي بيبقى موجود في النون ديبندنت بارت من اللونج، اللي هو بيقدر يشتغل، او الجزء اللي بيبقى شغال في اللونج ادخل له فوليوم صغير على قده. وفي نفس الوقت الجزء الديبندنت كله اللي فيه اتليكتسز وفيه كولابس ابدا ارفع البيب واحط بيب عالي علشان اعمل ريكروتمنت وافتح هذه الالفيولار. يبقى التارجت الاساسي بتاعي الاول، اول تارجت انا عايزه اقلل البلاتو بريشر تحت ال 30، اخلي البلاتو بريشر بتاعي اقل من 30. والتارجت الثاني عندي ان انا اقلل الدرايفنج بريشر، اخلي الدرايفنج بريشر اقل من 15. طيب نشوف نقدر نعمل الحاجات دي ازاي. ايه التارجت بتاعي، او ايه اول حاجه ببدا انا اعملها في اللونج بروتكتيف ستراتيجي؟ اول حاجه ان انا لازم ابدا بالتايدال فوليوم بتاعي. ما ينفعش ان انت تحط التايدال فوليوم لمريض الاي ار دي اس امبيريكال، انت لازم الاول تمشي بهذه الخطوات. تحسب البريدكتد بودي ويت للمريض بتاعك، والبريدكتد بودي ويت تقدر تحسبها، يعني مش لازم تحفظ المعادله بتاعتها، تقدر تجيبها من على الكالكوليتور من على الموبايل بتاعك. لان البريدكتد بودي ويت مش الايديال بودي ويت، البريدكتد بودي ويت بتعتمد على الهايت. تقدر من عن طريق ان انت تشوف الهايت بتاع المريض، تدخل الداتا على الكالكوليتور هتطلع لك البريدكتد بودي ويت. فلو احنا قلنا المريض بتاعنا اللي احنا بنظبط السيتنج ده 70 كيلو، البريدكتد بودي ويت بتاعه 70 كيلو، يبقى التايدال فوليوم بتاعك ما ينفعش يعدي الماكسيمم ليميت بتاعه 6 مللي بير كي جي، واقل ليميت ليه 4 مللي بير كي جي. يبقى الرينج بتاعك من 6 لكام؟ من 6 ل 4 ملي بير كي جي. ما ينفعش ان انا اعدي هذا الرينج، ما ينفعش ازود عن 6، ما ينفعش اقلل عن 4. وبالتالي يبقى انا لو جيت بصيت على التايتل فوليوم ده وانا بقول ان المريض بتاعي وزنه 70 كيلو، يبقى اذا ده اعلى من 6 ملي بير كي جي. يبقى اول خطوه بعملها بروح على التايتل فوليوم واضرب الاول 6 في البريدكت بودي ويت اللي هو 70، يطلعوا لي 410 و20. يبقى لازم انزل التايتل فوليوم ل 420. قبل ما افعل ال 420 دول عايزين نبص على شكل البريشر كويس جدا. ادي البيك بريشر، وبعدين ادي البلاتو بريشر، والبلاتو بريشر تقريبا اراوند 40. شوف اول لما ننزل او نظبط التايدال فوليوم على 6 مللي بير كي جي، ده هيتعكس ازاي على شكل البريشر كده. شايفين البلاتو بريشر نزل معايا ازاي؟ وانس ان انا ظبطت التايدال فوليوم على 6 مللي بير كي جي، البلاتو بريشر نزل معايا وتحسن كتير جدا عما كان المريض بياخد اكتر من 6 مللي بير كي جي. شايفين ادي الفرق، ادي ده شكل البريشر كيرف لما كان المريض بياخد اكتر من 6 مللي بير كي جي، كان بياخد 520. وادي شكل البريشر كيرف لما احنا قللنا، شلنا ال 100 الزياده وحطينا المريض على 6 مللي بير كي جي، تقريبا البلاتو بريشر نزل قرب ال 30، يعني حوالي 32 او كده.
طيب نقدر نشوفها من الداتا. لو شفنا هنا الداتا هنلاقي فعلا البلاتو بريشر بقى 33. فطبعا دي حاجه مهمه او جزئيه مهمه ان انت ما تحطش التايدال فوليوم امبيريكال لمريض الاي ار دي اس. لازم الاول تحسب البريدكتد بودي ويت وتكون اكيوريت في حسبان البريدكتد بودي ويت بتاع المريض عشان تقدر تحط التارجت تايدال فوليوم بصوره مظبوطه. طيب يبقى احنا اول حاجه ظبطناها هو التايدال فوليوم. قدرنا نقلل البلاتو بريشر بعد ما كان واصل ل 40، قدرنا نوصل بيه لغايه 33. طب هل ده التارجت بتاعي؟ لا، مش ده التارجت بتاعي. التارجت بتاعي ان انا لازم اقلل البلاتو بريشر تحت ال 30. طب تعالوا نحسب الدرايفنج بريشر الجديد. بما ان انا قللت التايدال فوليوم فالبلاتو بريشر قل معايا بقى 33، وبالتالي بقى 33 ماينس 5 اصبح الدرايفنج بريشر بتاعي دلوقتي حوالي 28. طبعا ستيل فيري هاي، محتاجين الدرايفنج بريشر يكون تحت ال 15. طيب في حاجه مهمه، بعد ما بتظبط التايدال فوليوم لازم تبص على المينيت فنتيليشن بتاع المريض بتاعك عشان تقدر تظبط الريسبيراتوري ريت. كلنا عارفين ان المينيت فنتيليشن عباره عن التايدال فوليوم في الريسبيراتوري ريت. طيب لما انا اقلل التايدال فوليوم واخلي التايدال فوليوم 6 مللي بير كي جي، طبيعي طبعا احنا ممكن ناخد 10 مللي بير كي جي، 12 مللي بير كي جي، بس ده مريض اللنج بتاعته بيبي، فانت اللي مضطر تقلل التايدال فوليوم علشان تقدر تقلل البريشر جوه اللنج، وبالتالي المينيت فنتيليشن هيقل. فلو انت لازم مجبر ان انت تزود الريسبيراتوري ريت عشان تحافظ على المينيت فنتيليشن. لانك لو سبت المريض بتاع الاي ار دي اس ده على مينيت فنتيليشن قليل جدا بهذه الصوره، العيان هيبقى هايبر كابنيك منك، والبي اتش بتاعته مش هتبقى كومبنسيتد، وبالتالي برضو هتاخد مشاكل من هذه القصه. يبقى انا لازم الاول بعد ما بظبط التايدال فوليوم اكون عارف المينيت فنتيليشن اللي انا عايزه احطه للمريض بتاعي كام. طبيعي طبعا بتاع المينيت فنتيليشن 100 مللي بير كي جي، يعني لو الراجل ده وزنه 70 كيلو نورمالي بياخد 7 لتر بير مينت لغايه 10 لتر بير مينت، ده المينيت فنتيليشن. طب لو العيان فيه كتابوليزم عالي او فيه كتابوليك ستيت، سيبسز، نيمونيا، اي ار دي اس، اي حاجه من الحاجات دي، المفروض كمان ان المينيت فنتيليشن بتاعك بيزيد. ممكن المريض ياخد اكتر من 10 مللي بير كي جي، ياخد 14 وياخد 15 وياخد 16. طيب انا هنا عايزه احط المريض على 10 لتر بير مينت، عايزه اخلي المينيت فنتيليشن بتاعي على 10 لتر بير مينت. يبقى اذا اقدر احسب الريسبيراتوري ريت ازاي؟ ان انا بما ان المينيت فنتيليشن عباره عن التايدال فوليوم في الريسبيراتوري ريت، اذا هقدر ان انا اقسم المينيت فنتيليشن على التايدال فوليوم، هيطلع لي الريسبيراتوري ريت اللي انا محتاجاه هنا للمريض. فلو انا عايزه احط المريض ده على 10، عايزه احقق له تارجت اساسي 10 لتر بير مينت، انا اذا لو قسمت ال 10 على 420، طبعا دول 420 مللي، فانا هحولهم للتر بير مينت اللي هو يبقى على 0.4، هيديني حوالي تقريبا 24 ريسبيراتوري ريت. فانت المفروض تيجي هنا على الريسبيراتوري ريت وترفع الريسبيراتوري ريت من 22 ل 24 علشان تقدر تحقق تارجت المينت فنتيليشن اللي انت عايز تحطه للمريض ده، ويبدا تحقق مينت فنتيليشن كويس. طب تعالوا شوفوا التأثير لما انا زودت الريسبيراتوري ريت مع الديكريزنج تايدال فوليوم. هيبدأ بدل ما كان المينيت فنتيليشن بتاعي 5 و4، هيبدأ المينيت فنتيليشن يزيد معايا لغاية لما يوصل للتارجت اللي انا عايزاه اللي هو 10 لتر بير مينت. يبقى انا كده قدرت اظبط التايدال فوليوم للمريض، وقدرت اظبط الريسبيراتوري ريت بناء على المينيت فنتيليشن اللي انا عايزه احققه للمريض بتاع الاي ار. في حاجة مهمة جدا نبقى واخدين بالنا منها واحنا بنظبط الريسبيراتوري ريت، ان انت دايما لازم تكون عينك على الاكسبيراتوري ليمب بتاع الفلو. لازم تبص على الاكسبيراتوري ليمب بتاع الفلو بتاعك، تتأكد ان الاكسبيراتوري ليمب بتاع الفلو، كيرف الفلو، بيرجع معاك للبيز لاين، بيقفل معاك على البيز لاين هنا. لان انت لو انت حطيت ريسبيراتوري ريت عالي كده، جيت رفعت امبيريكال ريسبيراتوري ريت وخليته مثلا 27 من غير ما تكون حاسب او باصص كويس على كيرف الاكسبيراتوري فلو، شايفين ايه اللي حصل هنا في كيرف الفلو؟ كيرف الفلو طبعا انت كل ما بتزود الريسبيراتوري ريت انت مثبت التايم انسبيراتوري، انت مثبت التايم انسبيراتوري، وبالتالي كل ما هتزود الريسبيراتوري ريت ايه اللي هيحصل معاك؟ كل ما هتزود الريسبيراتوري ريت كل ما هيقل الاكسبيراتوري تايم، وبالتالي الاكسبيراتوري تايم هيقل قوي، فمش هيلحق يخرج التايدال فوليوم ده في الاكسبيراتوري تايم، فيبدا يحصل معاك اوتو بيب، ويبدا يتكون جواك اوتو بيب وجوه المريض اوتو بيب، وهذا الاوتو بيب طبعا هيورثن معاك البلاتو بريشر، هيرفع البلاتو بريشر، هيورثن اللنج، وهيعرض المريض لهيمودايناميك انستابيليتي شوك ستيت، وهيعرض المريض كمان للنيمو. عشان كده واحنا بنظبط دايما التايدال فوليوم بنبقى حاسبين من الفنتيليشن بتاع المريض بتاعي، وببقى متاكده ان كيرف الفلو بتاعي، وانا بص على كيرف الفلو كده، ان كيرف الفلو بيقفل معايا على البيز لاين، الفلو بيبقى اكستندد معايا، وفي تايم انف يسمح لكل التايدال فوليوم انه يخرج في الاكسبيريشن وما يتخزنش عندي. طيب
احنا عايزين تاني نحقق التارجت بتاعي، عايزه انزل البلاتو بريشر تحت ال 30 وعايزه اخلي الدرايفنج بريشر بتاعي تحت ال 15. ايه الخطوه الجايه اللي انا المفروض اعملها؟ طبعا انت المفروض بعد ما تظبط التايدال فوليوم، معلش، والريسبيراتوري ريت خلينا نقفلها الاول، وتظبط المينيت فنتيليشن بتاعك. طبعا احنا بقينا تقريبا قرب 10 لتر في المينيت. المفروض بتظبط الالارم ليميت بتاعك برضو علشان ما يظهرش معاك الارمز كده بيقول لك مينيت فنتيليشن هاي، مع انك ظابط المريض، يا دوبك المريض ما بياخدش غير 10. فده معناته ان انت السيتنج بتاعت الالارم اصلا بتاعتك مش مظبوطه. فطبعا لو بصينا هنا هنلاقي الالارم ده المينيت فنتيليشن مثلا مظبوط على 9، عشان كده بيديني الارم مينيت فنتيليشن هاي. فانا المفروض اخلي المينيت فنتيليشن هنا ارفعه لغايه مثلا من 14 ل 15، ارفع المينيت فنتيليشن الارم بتاعي، بحيث ان هو ما حتى لما يبقى الالارم يشتغل معايا ويديني الارم يبقى فعلا سيجنيفيكانت الارم، اعرف ان في مشكله في المريض، اروح ابص على المريض واشوف ايه المشكله اللي عند المريض. طيب تمام. طيب تاني حاجه بقى، عشان احقق التارجت بتاعي واخلي البلاتو تحت ال 30 واخلي الدرايفنج بريشر بتاعي تحت ال 15، يبقى انا محتاجه اعمل ريكروت، محتاجه افتح الالفيولاي الكولابسد عندي، علشان تقدر هذه الالفيولاي ان الكولابسد اللي فيها اتيليكتسز واللي هي اصلا ريكروتابل، سواء كان في الميدل زون من اللنج او في الديبندنت بارت من اللنج، اما ابدا احط شويه بوزيتيف بريشر، ابدا احط بيب علشان اقدر افتح الالفيولاي كلها. طيب المفروض ان انت هتقول لي هنا لو احنا بصينا على كيرف البريشر، هتلاقي ان كيرف البريشر عباره عن ايه؟ اول حاجه بنوصل للبيك بريشر، ده التوتال بريشر، وبعدين بنلاقي البلاتو فيز، فبنوصل للبلاتو بريشر. خلاص البلاتو بريشر ده يعني بيبقى الهواء محبوس جوه اللنج، مفيش هواء بيعدي في الاير واي، وبالتالي الجزء بتاع الاير واي ريزيستنس ده بيتخصم من البيك بريشر، وبالتالي يديك البلاتو بريشر اللي جوه اللنج بس، لان انا شلت خلاص الاليمنت بتاع الاير واي ريزيستنس. وبعد كده كمان عندك البيز لاين بريشر اللي هو البيب. يبقى اذا انا متوقعه ان انا لما ازود البيب المفروض هزود البلاتو بريشر وهزود البيك، هرفع الكيرف كله لفوق، وبالتالي كل البريشر هتزيد، لان البيب ده يعتبر هو القاعده بتاعت البريشرز كلها. طب ليه بقى انا متوقعه لما انا هزود البيب ان البريشر او البلاتو بريشر هيقل معايا؟ لان انت متوقع ان انت لما تزود البيب ده انت هتعمل ريكروتمنت، التارجت بتاعك ان انت تعمل ريكروتمنت، وبالتالي كل ما هتعمل ريكروتمنت وتفتح كلوز ده الفيولاي، المفروض ان هذه الالفيولاي هتقدر تستوعب تايدال فوليوم بسهوله، وبالتالي التارجت الاساسي او العلامه اللي معاك اللي تقدر تقول ان انت بتحط بيب صح للمريض، ان انت كل ما تزود البيب تقدر تدخل the same tidal volume with lesser amount of pressure with pressure اقل من اللي كانت موجوده. يعني اذا كان دلوقتي التايدال فوليوم 420 ده علشان يكون موجود جوه اللنج الديزيز دي اللي هي الكومبلاينس بتاعتها قليله محتاج بلاتو بريشر 33، اذا لما انا احط بيب عالي وافتح الفيولاي كانت كلوزد واعمل ريكروتمنت في اللنج، يبقى ال 420 دول هيقدروا يدخلوا جوه اللنج ببلاتو بريشر مثلا 25 26 27. يبقى انا استفاد معنى ان انا حطيت بيب ورغم كده البلاتو بريشر بتاعي ما زادش، بالعكس قل، اتحسن معايا، ده معناته ان انا فتحت الفيولاي وعملت ريكروتمنت، يبقى ده اوبتيمم بيب بالنسبه للعيان، ويبقى انت كده شغال صح مع المريض بتاعك. يبقى انت بتروح هنا على البيب وتبدا ترفع البيب. طبعا اي عيان هايبوكسيك اي ار دي اس بنبدا ببيب 10 ونبدا نادجست البيب ونرفع فوق ال 10 لغايه لما نوصل للاوبتيمم بيب. طبعا لو انا معايا جهاز ادفانسد شويه زي جهاز الهامilton مثلا بيديك تول زي حاجه اسمها بريشر فوليوم تول او بي في تول. البي في تول دي تولز موجوده على الجهاز بتالاو يو ان انت تعرف الاوبتيمم بيب بالظبط للمريض وتادجست الاوبتيمم بيب من الاول للمريض صح. طيب احنا هنا على الدراجر اقدر اول حاجه بحط البيب بتاعي، هرفع البيب ل 12 وابدا اشوف تاثير البيب على البلاتو بريشر. انا متوقعه ان انا لما ازود هذا البيب ان انا هقدر اعمل ريكروتمنت لللنج، وبالتالي متوقعه ان انا لما هعمل ريكروتمنت لللنج هنا ايه اللي هيحصل عندي؟ ان البلاتو بريشر معايا هيتحسن، وطالما البلاتو بريشر بتاعي هيتحسن يبقى اذا العيان اللنج دي استفادت من البيب وحصل فيها فعلا ريكروتمنت. طيب تعالوا بصوا معايا هنا ايه اللي حصل. فعلا لما انا زودت البيب ل 12 بدأ البلاتو بريشر ينزل معايا، يعني احنا بصينا هنا هنلاقي ايه ده البلاتو بريشر نزل تحت ال 30. ده معناته افهم من ذلك ايه؟ ان انا لما زودت البيب عملت ريكروتمنت بدليل ان البلاتو بريشر قل، ومعنى ان البلاتو بريشر قل وقدرت ادخل the same tidal volume with lesser amount of pressure, this means that the compliance of the lung is improving. الكومبلاينس بتاعت اللنج بتتحسن.
طيب تعالوا نحسب كمان الدرايفنج بريشر. شايفين الدرايفنج بريشر كمان الفرق ما بين البلاتو بريشر وما بين البيب بريشر اتحسن ازاي؟ اه طبعا. ليه؟ لان انا رفعت البيب وقللت البلاتو. مش انا اللي قللت البلاتو بقى، ده رفعت البيب نفسها، عملت ريكروتمنت في اللنج، خلت ذا سيم تايدال فوليوم يدخل with lesser amount of plateau pressure. انا بعيد الكلمه كتير علشان الناس ما تفتكرش ان احنا بنحط البيب ده كده عشوائي، اي عيان هيبوكسك تحط له 12 14 وخلاص. لازم يكون ظبطه البيب بتاعتك عينك على 5 حاجات، على حاجتين على المونيتور و3 حاجات على الفنتليتور. حاجتين على المونيتور وانت بتزود البيب للمريض، عينك على البلاد بريشر بتاع المريض وعينك على الساتوريشن. لازم كل لما تزود البيب يكون ده مصاحب ليه تحسن في الاكسجينيشن، تحسن في البلس اوكسيمتر، في الاس بي او 2 بتاعك، الساتوريشن بتاعك بيرفع. و3 حاجات على المونيتور وانت بتزود البيب تكون عينك عليها. تاثير البيب لما انا زودته على البلاتو بريشر، البلاتو بريشر نزل معايا او قل معايا ولا لا. تأثير البيب بتاعي على الدرايفنج بريشر، طبعا كل ما البلاتو بريشر يقل ده معناته ان الدرايفنج بريشر هيقل. تأثير البيب بتاعي على الكومبلاينس، طبعا كده كده لو البلاتو بريشر قل والدرايفنج بريشر قل ده معناته على طول ان الكومبلاينس بتاعتي هتكون اتحسنت. يبقى انت كده ماشي صح وماشي في السكه المظبوطه وبتحط للمريض بيب مظبوط. يبقى احنا لو بصينا كده هنلاقي فعلا، تعالى نشوف الداتا، هتلاقي فعلا البلاتو بريشر بتاعك يعني ها وصل لل 30 تقريبا. احنا كنا 33، وهتلاقي الدرايفنج بريشر بتاعك دلوقتي بقى كام؟ بقى حوالي 17. طبعا لو عيان اوبيز انت ممكن تسمح بدرايفنج بريشر لغايه 18. لو عيان 70 طبعا ده مش اوبيز، فاحنا نحب نخلي الدرايفنج بريشر كمان مور اند مور ليس عن كده. طيب معنى كده ان في امبروفمنت حصل معايا في البلاتو، بدل ما كنا 33 بقينا 30، والدرايفنج بريشر بدل ما كنا 28 تقريبا او 27 بقينا حوالي 17 او 18. يبقى اذا اللنج دي ريكروتبل واستفادت معايا من البيب. بس خلي بالك واحنا بنظبط الدنيا كده وبنرفع في البيب، شايف بدأ يتخزن معايا اوتو بيب، في اوتو بيب موجود معايا متخزن معايا في الكيرف بتاع الفلو، ظاهر معايا اهو في كيرف الفلو. الاكسبيراتوري ليمب بتاعي ما بيقفلش معايا على البيز لاين، وبالتالي ده معناته ان ممكن يكون الكومبلاينس معايا ما اتحسنتش بصوره برضه اوبتيمال، علشان في جزء من الاوتو بيب متخزن معايا او بدا يظهر معايا في كيرفات الفلو. فانا ساعتها اصلح ازاي الاوتو بيب ده قبل ما اكمل ريكروتمنت؟ اصلحه ازاي؟ طبعا اقدر ان انا اتشيك الاول الاي بي جي بتاعت المريض بتاعتي، واتشيك الكابنوجرام لو انا مظبطه كابنوجرام، واشوف البي اتش بتاعتي والسي او 2 اخباره ايه. هل اقدر انزل بالريسبيراتوري ريت ده شويه ولا لا؟ لكن لو احنا بصينا هنلاقي المينيت فنتيليشن تقريبا اراوند 9 على الفريكونسي ده، وبالتالي ما اقدرش ان انا اقلل اكتر من كده عشان ما اقللش المينيت فنتيليشن قوي واخلي المريض هايبر كابنيك. الريسبيراتوري ريت ده مش هقدر اقلله. طب هقدر ازود التايدال فوليوم او اقلل التايدال فوليوم؟ لا، انا مش عايزه لسه اقلل في التايدال فوليوم غير لما اعمل ريكروتمنت. فانا اقدر اعمل ايه؟ اقدر بدل ما اخلي عندي بلاتو فيز وعندي انسبيراتوري تايم طويل جدا كده، انا واخده تقريبا انسبيراتوري تايم ثانيه ونص، والسايكل بتاعتي كلها انا حاطه المريض على 22 نفس. يعني انا السايكل بتاعتي كلها التايم اكسبيراتوري بتاعي ثانيه، والتايم انسبيراتوري ثانيه ونص. يعني انا اصلا الاي ريشيو بتاعتي ريفيرس. شايفين هنا الاي ريشيو بتاعتي 1:4 يعني انا اصلا هنا كده الاي ريشيو بتاعتي ريفيرس. فانا اقدر ان انا اصلح شويه الاي ريشيو ده واخلي اخد جزء من التايم انسبيريشن احطه على الاكسبيريشن علشان اطول الاكسبيراتوري تايم شويه واسمح للفلو ده انه يرجع معايا البيز لاين. واروح هنا على الانسبيراتوري تايم واقلله شويه. بس خلي بالك انت حاطط فلو هنا بطيء جدا. يعني ايه حاطط فلو هنا بطيء جدا؟ انت حاطط هنا التايدال فوليوم 420 دول يدخلوا بفلو 25. فطبعا في وقت كبير جدا من الانسبيراتوري تايم ده بيتاخد على ما التايدال فوليوم ده يدخل بسرعه بطيئه. علشان كده شايفين الليمب بتاع الكيرف بتاع البريشر طالع براحته خالص، طالع براحته خالص، لان الهواء داخل بالراحه. طب انا ممكن اسرع الفلو ده شويه، اخلي الفلو بتاعي في عيان الاي ار دي اس نحب نخلي الفلو تقريبا من 40 ل 60، فانا اخلي الفلو بتاعي 40. وبالتالي شايفين تاثير زياده الفلو. لما انا زودت هنا الفلو ايه اللي حصل؟ بدل ما الليمب كان طالع نايم معايا خالص، طالع واخد وقت طويل كده وهو طالع على ما الهواء بيدخل براحته، كان طالع بالراحه كده وماشي كده، لا بقى داخل اسرع. بدل ما كان بيدخل بهذه الصوره بقى داخل اسرع. ونتيجه لان انا زودت سرعه دخول الهواء، فطبعا اليمنت الريزيستنس في الاير واي هيزيد شويه، وبالتالي هتلاقي الليمب بدل ما كان الاير واي ريزيستنس قليله كده، هتلاقي الاير واي ريزيستنس الجزء الخاص بالاير واي ريزيستنس زاد معاك شويه، لان في شويه ريزيستنس نتيجه لزياده الفلو. تمام.
بس انا هستفاد ان انا هقدر ان انا ادخل الهواء اسرع شويه، وبالتالي هوفر معظم الوقت للبلاتو فيز، هطول الفيز بتاعت البلاتو، وده هيساعدني في تحسين الاكسجينيشن، وفي نفس الوقت اقدر ان انا اخد جزء من الانسبيراتوري تايم ده احطه على الاكسبيريشن، فهقدر اخلي الاي ريشيو بتاعتي، اظبط الاي ريشيو بتاعتي بحيث ان انا اسمح الاكسبيراتوري تايم انه يكون برولونجد، والاكسبيراتوري فلو يقفل معايا على البيز لاين بهذه من هنا. دلوقتي بقى الاكسبيراتوري فلو بيقفل معايا على البيز لاين على طول اهو، بيمشي وبيقفل معايا على البيز لاين. تعالوا نشوف نتشيك الداتا كده، مع ان احنا ما غيرناش اي حاجه لسه في ما زودناش البيب تاني ولا حاجه، ولا قللنا التايدر فوليوم، لكن وانس ان احنا ظبطنا الاكسبيراتوري تايم وخلينا فعلا الاكسبيراتوري فلو بيرجع معايا البيز لاين، وشلت جزء الاوتو بيب اللي كان متخزن. لو انا عملت تشيك على البلاتو بريشر هلاقي فعلا البلاتو بريشر كمان نزل تحت ال 30، بقينا 29. طبعا البيك بريشر هنا عالي معايا شويه، البيك بريشر 41 رغم ان البلاتو بريشر نزل. طب ليه البيك بريشر زاد معايا كده؟ لان انا زودت الفلو. البيك بريشر هنا زاد معايا عشان انا سرعت الفلو شويه او خليت الفلو على 40، فانت تبقى فاهم برضو هذه القصه. طيب بعد كده انا لسه ما زلت محتاجه الدرايفنج بريشر كده 29 ناقص 12 يبقى كده كام؟ حوالي 17، فانا لسه محتاجه انزله تحت كده. والبلاتو بريشر معقول ان هو يكون على 29، ولكن لو اقدر انزله عن كده كمان يكون افضل. طبعا الدرايفنج بريشر ان هي تكون اقل من 15 دي ليها افكت على المورتاليتي، بتحسن معاك المورتاليتي في عيانين الاي ار. طيب تعالوا نجرب كده نعمل مور ريكروتمنت. هزود تاني البيب بكمان 2. احنا بنزود البيب جراديوال، يعني خلاص هنرفع كمان 2 على البيب نخلينا 14، ونشوف هل البلاتو بريشر والدرايفنج بريشر بتاعي هيتحسن كمان ولا لا بعد ما انا زودت. المفروض الطبيعي اللي انا متوقعه فيه ان نتيجه ان انا بعمل ريكروتمنت وانا زودت البيب هنا، ان كمان البلاتو بريشر عيني عليه، عيني على البلاتو بريشر وعيني على الدرايفنج بريشر. ايه ده البلاتو بريشر كمان نزل، كمان نزل كتير تحت ال 30 اهو، وفي نفس الوقت الدرايفنج بريشر واضح جدا ان هي قلت معايا. طب تعالى نشوف كام البلاتو بريشر معايا، قاري كام؟ الراوند 29 برضو، مع ال مع الدرايفنج بريشر بتاعي الراوند 29 ناقص 14 يبقى كده كام؟ يبقى كده 15. يبقى انا كمان قدرت اقلل الدرايفنج بريشر واوصل لغايه 15، وفي نفس الوقت قدرت احقق ان انا اخلي الدرايفنج بريشر تحت ال 15 والبلاتو بريشر بتاعي تحت ال 30. طيب يبقى دي حاجه مهمه جدا نبدا نقدر ان احنا ناخد بالنا منها، ان احنا لازم واحنا بنرفع او بنادجست واحنا بنادجست دايما البلاتو بريشر بتاعنا، لازم نكون واحنا بنادجست البيب ليفل بتاعنا لازم تكون عيننا على الكومبلاينس، عيننا على البلاتو بريشر، عيننا على الدرايفنج بريشر، وان احنا نقدر ندخل ذا سيم تايدال فوليوم وذ ليسر اماونت اوف بريشر. ده معناته ان انت حققت التارجت بتاعك وقدرت تحط المريض على الاوبتيمم. طب ازود كمان واخليني بعد البيب 14 ده اخليني 16، اقدر ارفع كمان. لو انت قدرت خلاص تحقق التارجت، الساتوريشن بتاعك اتحسن والبلاتو بريشر بتاعك نزل تحت ال 30 والدرايفنج بريشر بتاعك تحت ال 15، خلاص بتعتبر ان ده اوبتيمم بيب. هتقول طب ما انا ممكن ازود كمان 2 وابقى 16، يبقى الدرايفنج بريشر اقل والبلاتو بريشر اقل كمان. طيب هقول لك تعالى تعالى نجرب، تعالى نشوف كده، نشوف نزود كمان 2 على البيب. خلاص انا هعمل كمان مور ريكروتمنت ده، وهخليني كمان البيب هنا هخليني 16. ها ونبص على زي ما اتفقنا، هزود البيب، هروح عيني رايحه مين؟ عيني تروح تبص على البلاتو بريشر وتبص على الدرايفنج بريشر وتشوف اخبارهم ايه. لا ده هنا بقى لما انا زودت البيب 16 لقيت البلاتو بريشر رجع زاد تاني بنفس الاماونت اللي انا زودتها. هو كان 29، لما انا حطيت البيب زودته 2 وخليته 16 لقيت البلاتو بريشر بقى 31. يعني الاثنين اللي انا حطيتهم دول تسببوا في زياده البلاتو بريشر بنفس المقدار، يعني رفعوا البيز لاين بتاعي، رفعوا البلاتو بريشر. اذا الدرايفنج بريشر لو انا جيت حسبته هنا هلاقي الدرايفنج بريشر بعد ما كان تحت ال 15 رجع زاد تاني وبقى 17. يبقى عند الليفل ده كده زياده البيب ما اداش اي بنفيت على اللنج، ما فادش اللنج في حاجه، بالعكس لما زودت البيب تسببت في ان ايه؟ في ان اللنج حصل فيها اوفر ديستنشن على الفاضي، البلاتو بريشر زاد والدرايفنج بريشر قل. يبقى ده معناته ان البيب ده مش اوبتيمم للعيان. روح راحه تاني سحبه البيب ال 14 اللي هو عند الليفل، اكتر ليفل حققت فيه احسن كومبلاينس، احسن بلاتو بريشر، احسن درايفنج بريشر، وكل ده وعينك طبعا على الساتوريشن.
يبقى احنا كده لو بصينا على الكيرفز كده هنلاقي خلاص احنا كده الحمد لله البلاتو بريشر بتاعي تحت ال 30، والدرايفنج بريشر بتاعي تعالوا نشوف الداتا كده، ادي البلاتو بريشر 29، الدرايفنج بريشر بتاعي اراوند 15 على تايدال فوليوم 6 مللي بير كي جي، والريسبيراتوري ريت بتاعي مظبوط على 22، والمينت فنتيليشن محقق تقريبا قرب 10 لتر بير مينت على اف اي 2 100%. طيب لو انا حققت دلوقتي ولقيت الساتوريشن بتاعي فوق ال 88، يعني لقيت الساتوريشن 95 96%، ابدا اسحب في الاف اي 2 بتاعي على طول، وابدا انزل 90 مثلا، وارجع وابص على المريض 10 دقائق كده اشوف الايفكت بتاع سحبه الاكسجين على المريض. الساتوريشن بتاعي ما زال كويس، اقدرش ابدا انزل في الاف اي 2 لغايه لما اوصل للتارجت اللي انا عايزاه، ان الاس بي 2 بتاعي يكون من 88 ل 92% للمريض على السيم بيبي اللي انا حاطاه. يبقى انا مش محتاجه اسيب المريض على اف اي 2 100% على بيبي 14. لو قدرت اوصل لاف اي 2 مثلا خليت اسحب لغايه لما وصلت ل 70% مثلا وخلاص، وبعد كده لو سحبت الاف اي 2 تاني لقيت الساتوريشن بينزل معايا، يبقى الاوبتيمم اف اي 2 اللي يحقق لي التارجت مع البيبي اللي انا حاطاه هو 70%، يبقى اسيب المريض على 70%. ليه ما اسيبش المريض على 100%؟ لان ال 100% ده اصلا بعد هو اصلا هيعمل كولابس، بيساعد برضه في الاتليكس، بيعمل لونج انجري، فانا مش عايز اخلي المريض على الاف اي 2 100%. يبقى احنا كده ظبطنا خلاص التايدال فوليوم على 6 مللي بير كي جي، قدرت احقق التارجت بتاعي عن طريق الريكروتمنت اللي انا عملته بالبيب، وعرفت امتى اقول ان ده اوبتيمم بيب. خلاص طول ما الكومبلاينس والبلاتو بريشر والدرايفنج بريشر بتاعي بيتحسن يبقى انا كده اوبتيمم بيب. وانس ان انا زودت البيب ولقيت البيب تسبب في زياده البلاتو بريشر، يبقى معنى كده ان هذا البيب اكسترا، يبقى عمل اوفر ديستنشن، فارجع اسحبه تاني ويخليني على اقل ليفل من البيب حقق لي احسن كومبلاينس واحسن درايفنج بريشر، وناخد بالنا من ظبطه المينت فنتيليشن. طيب بعد كده خلاص انت ظبطت المريض بتاعك، وبعد ساعتين ثلاثه رحت راجع تاني تبص على المريض، بصيت لقيت ان المريض بدا البلاتو بريشر او بدا البلاتو بريشر يزيد معاك تاني ويعدي ال 30 تاني. جيت بصيت لقيت هذا المنظر، شايفين الكيرف بدأ البلاتو بريشر يزيد معاك تاني مع انك ما غيرتش حاجه في السيتنج. فده يجيبنا لنقطه مهمه جدا، ان عيان الاي ار دي اس في الاي سي يو ده عيان دايناميك، ما ينفعش ان انت تروح تفنت المريض اي ار دي اس وبعدين تسيبه بقى 5 6 7 ساعات على ما تروح تبص عليه تاني. ده عيان دايناميك لازم يتابع ساعه بساعه، لازم كل ساعه تبص على المريض، وفي الساعه الواحده تبص عليه اكتر من مره، لان انت حاطط للمريض ده هاي بيب، وفي نفس الوقت هذا المريض عرضه ان يحصل تشينج في اللنج ميكانكس بتاعته بصوره مستمره. ممكن يحصل فيه كومبليكيشن زي نيموثوركس، ممكن يحصل فيه فوليوم اوفرلود، الوتر لانج تزيد، ممكن يحصل فيه مور وورسننج في اللانج كونديشن. فلازم هذا المريض بهذه السيتنج اللي انت بتبقى حاططها للمريض، طبعا ده مريض لازم يكون سيديتد، لازم يكون سيديتد. ولو المريض من مودريت تو سيفير اي ار دي اس يفضل ان انت تخليه كمان على نيورو ماسكولار بلوكج في الاول لغايه لما تقدر تظبط السيتنج بتاعه علشان تقدر تعالج اللنج دي. طيب رحت لقيت البلاتو بريشر زي ما انتم شايفين هنا بدأ يزيد تاني ورجع تاني 35. طيب هتعمل ايه بقى ساعتها؟ هتعمل ايه ساعتها؟ طبعا انتم ملاحظين ان هنا البلاتو بريشر زاد، يعني هتبدأ تبص تاني في السيتنج، ايه السيتنج اللي انا اقدر استخدمها هنا عشان اقلل البلاتو بريشر. طبعا قبل ما تروح تبص على السيتنج او تغير اي حاجه، انت كنت مظبط السيتنج بتاعك وشايف البلاتو بريشر بتاعك 28 29، وبعد ساعه او ساعتين جيت لقيت البلاتو بريشر 35. لازم تاكزامين العيان بتاعك الاول، لازم تاكسكلود الكوركتبل كوزز. ممكن يكون العيان ده ديفلوب اي ار دي اس، ممكن يكون ديفلوب نيموثوركس، ممكن يكون العيان ده حصل فيه مثلا بالمونري ايديما، حصل فيه فوليوم اوفرلود في اللنج، بدات البالمونري ايديما بدات يقلل فيها الكومبلاينس اكتر او بدات تقلل الكومبلاينس اكتر. فيكون العلاج ان انت تدي المريض ده دايوريتك، ان انت تنشف العيان شويه، ان انت تظبط المحاليل بتاعته. فممكن يكون العيان ده نيموثوركس، فيكون علاجه ان انت تركب شيست تيوب. لو انت رحت هنا على التايدال فوليوم قللته او قللت البيب وسبت المريض ومشيت، يبقى انت كده ما عالجتش المشكله. لازم الاول تتاكد ان انت ما عندكش كوركتبل كوز تقدر تتصرف فيه. فاذا لو لقيت اي تشينج في مريض الاي ار دي اس، لازم يكون مع هذا التشينج كلينيكال اكزامينيشن. مهم جدا مهم جدا يا دكاتره الموضوع ده، لان انت ممكن تروح جاي مقلل التايدال فوليوم وساحب البيب، تلاقي البلاتو بريشر نزل، تسيب المريض وتمشي، ترجع على المريض ارستد، هو المريض كان بيجمع اصلا نيموس. طيب لو انت خلاص اكزامن المريض واطمنت ان مفيش اي حاجه وظبطت الدنيا وده ورسنج في الكونديشن، انت ممكن معاك اوبشن ان انت تسحب التايدال فوليوم، تقدر تنزل بالتايدال فوليوم ل 5 مللي بر كي جي. طبعا 420 يعني لو 5 هتنزل ل 5 يعني 360.
تقدر تحط المريض مثلا على 360 وتشوف الافكت ده على البلاتو بريشر بتاعك بدأ يتحسن ونزل تحت ال 30 ولا لا، فتبدأ تتأكد تشوف اذا كان المريض بتاعك استجاب على التايدال فوليوم او على تظبيط التايدال فوليوم ولا لا. طالما البلاتو بريشر بتاعك بدأ يتحسن خلاص، يبقى انت كده قللت التايدال فوليوم شويه، وعلى اساسه هتضطر تزود الريسبيراتوري ريت. طالما قللت التايدال فوليوم المينيت فنتيليشن هيقل معاك، يبقى هتروح قصاده وتعوض ده بان انت هتروح عامل مزود الريسبيراتوري ريت. الريسبيراتوري ريت بحيث انه يحقق لك مينيت فنتيليشن اللي انت عايزه. انت عايز 10 لتر بير مينيت، يبقى هتضطر ترفع تاني الريسبيراتوري ريت. طالما هترفع الريسبيراتوري ريت يبقى عينك على كيرف الفلو. عشان كده زي ما انتم شايفين ما ينفعش ان انا اتعامل مع مريض اي ار دي اس في الاي سي يو من غير كيرفس. ما ينفعش اتعامل معاه بكيرف البريشر بس، لازم يكون معايا كمان كيرف فلو. فدي حاجه مهمه جدا ان احنا نتعود مع دايما ان انا لما يبقى عندي كيس اي في الرعايه اي ار دي اس، احسن جهاز عندي اللي فيه الكيرفات كلها واللي اقدر ان انا اكون عامله عليه مونيتور، اظبط المريض بتاعي على هذا الجهاز عشان اقدر افول اب المريض بتاعي كويس. طيب يبقى اذا لو انا كده بصيت على الداتا بتاعتي هلاقي البلاتو بريشر بتاعي بقى 29، رجع قال لي تاني، والاقي الدرايفنج بريشر بتاعي رجعت تاني ظبطت معايا. طيب يبقى اذا على ما المريض يتحسن انا رجعت قللت التايدال فوليوم وعوضت تقليل التايدال فوليوم ان انا زودت الريسبيراتوري ريت وحافظت على المينت فنتيليشن. طبعا في كل ده انا موصله العيان بتاعي على كابنو، موصله العيان بتاعي على بالس اوكسيمتر، وبتابع الساتوريشن وبتابع السي او 2 بتاعي، وبعمل فول اب بالاي بي جي بتاعي مثلا مره او مرتين في اليوم علشان اطمن على البي اتش بتاعتي. يبقى انا كده حققت التارجت بتاعي وقدرت اوصل للاوبتيمم اف اي 2، للاوبتيمم تايدال فوليوم، للاوبتيمم ريسبيراتوري ريت، والاوبتيمم بيب لهذا المريض. طبعا وخلي بالك ان دي مختلفه من مريض لمريض، يعني محدش يجي يقول لي انا دايما بحط ريسبيراتوري ريت 35 للعيان الاي ار دي اس. عادي انت ممكن تروح ترفع لهذا المريض علشان السي او 2 عالي شويه، تروح ترفع المريض وتحطه على ريسبيراتوري ريت 30 من غير ما تعمل فولو اب، عشان انت حافظ ان هم كاتبين كده في الكتاب، وتكون انت اللي في النهايه بتتسبب في ان هذا المريض بعد كده هيحصل له اوتو بي. لا ده انت كمان في ناس بيقول لي لا مش ده عيان اي ار دي اس لازم اظبطه على 30%، لازم اظبطه على 35 اهو. لو انت رحت حطيت هذا المريض على 35 زي ما انت بتقول، وبص على كيرف بقى الفلو عامل ازاي. لو انت ما عندكش هنا كيرف فلو هتروح حاطط المريض على 35 وتخلي التايدال فوليوم على 300 علشان تحقق مينت فنتيليشن كويس وتظبط البي اتش. وبعد ساعه هتيجي على العيان ده في نيموثوركس، لا اما تنشن نيموثوركس لا اما العيان ده ضايق خلاص. فطبعا زياده الاوتو بيب اللي هيبدا يتخزن عندك ده هيكون ريفلكتد طبعا معاك على البلاتو بريشر، رفع لي البلاتو بريشر بتاعي، وده ممكن يكون انجرس جدا لهذه اللنج اصلا الديزيز. فاحنا ما بنرفعش الريسبيراتوري ريت عمياني، لازم اظبط الريسبيراتوري ريت، وهو حقيقه المفروض يتظبط على الاكسبيراتوري تايم كونستانت، ولكن احنا خلينا يعني نبسط الدنيا ان احنا نقدر نظبطه على حسب التارجت بتاع المينت فنتيليشن اللي انا عايزاه، بشرط ان انا اكون مظبطه الاكسبيراتوري تايم علشان ما يحصلش معايا اوتو فلو اوتو بيب. وكل ما انا احتاج ان انا اخلي الريسبيراتوري ريت بتاعي ازيد ويتكون معايا اوتو بيب، لو الساتوريشن بتاعي كويس واقدر اخد من التايم انسبيراتوري احطه على الاكسبيراتوري تايم، اقدر اعمل كده، اقدر اظبط حاجه زي كده. طيب يبقى احنا كده عرفنا الغرض الاساسي. طيب لقيت ستيل البلاتو بريشر بتاعك عالي، يعني بعد ما انت نزلت ال 5 مللي بير كي جي لقيت برضو البلاتو بريشر بتاعك لسه عالي وما قدرتش تحقق التارجت، معاك ان انت تنزل تاني بالتايدال فوليوم بتاعك ل 4 مللي بير كي جي. 4 في 70 ب هتنزل لغايه 280، معاك لغايه مينيمم تنزل لغايه 280. يبقى انت كده حطيت المريض ده على 4 مللي بير كي جي، هتلاقي البلاتو بريشر بتاعك رجع ظبط تاني وبدا ينزل اهون، والبريشرز بتاعتك بدات تتحسن. بس طالما نزلت برضه التايدال فوليوم لهذا الليفل وبقيت على 4 مللي بير كي جي، لازم تتشيك برضه المينت فنتيليشن وتشوف هل انت محتاج تزود الريسبيراتوري ريت تاني ولا لا. فطبعا لازم تعوض الديكريزنج بتاع التايدال فوليوم بالكريزنج ريسبيراتوري ريت، وعينك على كير الفلو علشان ما يحصلش معاك اوتو بيب، بحيث ان انت تقدر تحافظ على المينت فنتيليشن بتاع المريض. طيب يبقى احنا كده قدرنا نظبط السيتنج بتاعك. بالنسبه لظبطه الانسبيراتوري تايم دي بقى، دي ليها هي والفلو دي ليها يعني هنشرحها واحنا بنقول ازاي نحسن الاكسجينيشن في مريض الاي ار دي. طبعا لو انت مضطر ان انت تحط للمريض لو تايدال فوليوم ريسبيراتوري ريت عالي، يبقى انت برضو مضطر ان انت تخلي الانسبيراتوري تايم
يعني تخلي الاكسبيراتوري تايم بتاعك الى حد ما طويل شويه علشان تقدر تمنع الاوتو بيب. فدي حاجه هتخليك غصب عنك ان انت تقلل في الانسبيراتوري تايم شويه. فانت ممكن تعوض ده بان انت تزود الفلو، تخلي الفلو بتاعك سريع على 40 لتر مثلا بير مينت. وعلشان تسيب دايما تايم بوز كويس معاك، هذا التايم بوز يساعد شويه في الاكسجينيشن ويحافظ معاك في الاكسجينيشن، ويحافظ على البلاد بريشر بتاعك شويه في اللنج علشان يساعد في تحسين الاكسجينيشن، وتقدر تاثر الانسبيراتوري تايم شويه علشان تحطه على الاكسبيراتوري تايم. كده يبقى احنا خلصنا اللانج بروتكتيف استراتيجي. مهم جدا ان احنا نتعود عليها، ومهم ان احنا ندرب نفسنا عليها. واللي ما بيتعاملش مع مريض، او اللي ما اتعاملش مع مريض اي ار دي اس قبل كده في الفنتليتور، ده لسه تقريبا يعتبر ما اشتغلش فنتليتور. لان شغل الفنتليتور كله والمونيتورنج بتاع الفنتليتور بيكون اصعب ما يكون في مريض الاي ار دي اس، فبنبقى محتاجين ان احنا نتدرب عليه كويس. اتمنى الفيديو يكون مفيد، ولو في اي اسئله تقدروا تبعتوها ان شاء الله في شكرا جزيلا.